Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire le cours de mesure de la masse des solides et des liquides. اليوم إن شاء الله نديرو الدرس ديال mesure de la masse des liquides et des solides. في هذا الدرس خصنا نخرجو فيه من ثلاثة الحوايج. أول حاجة نعرفو شنو هي لا ماس، نعرفو طابلو دو كونفرسيون. ثاني حاجة نعرفو الميزير ديال لا ماس ديال السوليد، نعرفو كيفاش نقيسو الكتلة ديال السوليد. ثالث حاجة نعرفو كيفاش نقيسو الكتلة ديال الليكيد، ميزير دو لا ماس ديال الليكيد. نبداو ب نوسيون ديال لا ماس. سي كوا لا ماس؟ شنو هي المادة؟ لا ماس دان كور est une grandeur physique. الكتلة ديال واحد الجسم هي مقدار فيزيائي، هي la quantité de la matière، مرتبطة بكمية المادة. On la symbolise par la lettre M، كنرمزو ليها بحرف petit m صغيرة. La masse d'un corps exprime la quantité de la matière qui contient dans ce corps. يعني الكتلة ديال الجسم كتمثل لينا كمية ديال المادة اللي كتواجد في هذاك الجسم. المفهوم ديال لا ماس. Dans le système international, l'unité de la masse est le kilogramme. في النظام العالمي الوحدة ديال لا ماس هي الكيلوغرام. l'unité usuelle de la masse est le gramme. الوحدة العملية هي الغرام. هذا هو طابلو دو كونفرسيون. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ندير على فيديو نشرحو مزيان. هنا الميليغرام، السنتيغرام، ديسيغرام، الغرام، ديكاغرام، هكتوغرام، كيلوغرام، كينتال، طن. طابلو دو كونفرسيون كيصلح لينا بغينا نحولو من يونيتي ليونيتي، من وحدة لوحدة. مثلا عندنا 1 كيلوغرام بغينا نحولوها لغرام، شحال كتساوي؟ 1 كيلوغرام كتساوي 1000 غرام. هذا التحويل. حتى الفيديو الجاي نشرحوه مزيان ان شاء الله. ثاني حاجة خصنا نعرفوها في هذا الدرس هي mesure de la masse d'un solide، قياس ديال الكتلة ديال السوليد. خصنا نعرفو كيفاش نقيسو الكتلة ديال السوليد. comment mesurer la masse d'un solide. pour mesurer la masse d'un solide on utilise une balance. باش نقيسو الكتلة ديال واحد السوليد ديال واحد الجسم صلب كنستعملو بالونس ميزان. عندنا جوج ميزانات، كاين بالونس الكترونيك، بالونس اوبيرفال. هما هذاك هذا هو البالونس اوبيرفال، وهذا بالونس الكترونيك. نبداو بالونس اوبيرفال. Pour mesurer la masse d'un corps solide à l'aide d'une balance Oberval, on utilise les masses marquées et ensuite les étapes suivantes. باش نقيسو الكتلة ديال واحد جسم صلب باستعمال ديال بالونس اوبيرفال نستعملو لي ماس ماركي. لي ماس ماركي هما هادو. كنتبعو هاد المراحل. أول حاجة on réalise l'équilibre des plateaux lorsqu'ils sont vides. نحققو التوازن في هاد البلاطو، الكفات ديال الميدان نحققو فيهم التوازن باش يكونو خاويين بحال هكا كيما كتشوفو في هاد الصورة. ثاني حاجة
on place le corps solide sur l'un des plateaux et les masses marquées sur l'autre plateau. كنحطو الكور سوليد اللي باغا نقيسوه في كفة هنايا في هاد البلاطو هذا، وفي الجهة الأخرى نحطو لي ماس ماركي. بحال مثلا هنا عندنا بغينا نقيسو لا ماس ديال هاد لابوم، نحطو التفاحة هنا، في الجهة الأخرى كنحطو لي ماس ماركي. On réalise l'équilibre des plateaux de nouveau. خصنا نحققو التوازن هنايا عاوتاني. ملي نحطو التفاحة هنا خصنا نبقاو نديرو هاد لي ماس ماركي، نبقاو نزيدو تيتحقق التوازن. تكون هاد ليكوي هاد الإبرة تكون طالعة نيشان. La masse du solide est la somme des masses marquées. الكتلة ديال هاد الصوليد ديال التفاحة هي المجموع ديال هاد لي ماس ماركي. في هاد المثال ام كتساوي لا ماس ديال لابوم 100 غرام زائد 50 غرام زائد 20 غرام تساوي 170 غرام. هذا واحد المثال قدامكم على لا بالونس اوفرفال. هادو هما لي بلاطو، هذا هذه هي ليكوي، وهذا كيتسمى لو كادرون. ليكوي كتكون في الميليو ديال لو كادرون. باش تحقق التوازن خاص تكون في الميليو ديال لو كادرون. هادو هما لي ماس ماركي. مثلا نقيسو واحد الطاماس ديال واحد السوليد هو هذا، إلا حطيناه في بالونس كنلاحظو ليكوي مكتبقاش في الميليو، كتميل لهنا. نحاولو نحققو التوازن. نختارو وحدة من لي ماس ماركي، عاوتاني ليكوي مبقاتش في الميليو، كنبقاو نختارو كل مرة نختارو وحدة من لي ماس ماركي حتى يتحقق التوازن، حتى هاد ليكوي تكون في الميليو وسط. بهاد لي ماس ماركي لاحظنا تحقق ليكيليبر هنايا، ليكوي جات في الميليو ديال الكادر. لا ماس ديال هاد الكور سوليد هو لا صوم ديال هاد لي ماس ماركي. هنا عندنا 10 غرام، درنا في هاد البلاطو حطينا 10 غرام و 2 غرام، يعني لا ماس ديال هاد السوليد هو 10 غرام زائد 2 غرام كتساوي كتساوي 12 غرام. لا ماس ديال هاد السوليد هو 12 غرام. Maintenant, on va connaître comment mesurer la masse d'un corps solide à l'aide d'une balance électronique. شفنا كيفاش نقيسو الكتلة ديال جسم بصرف ميزان اوفرفال، بالانس اوفرفال. دابا نشوفو كيفاش نقيسو الكتلة ديال جسم بصرف في بالانس électronique. Pour mesurer la masse d'un corps solide à l'aide d'une balance électronique, on suit les étapes suivantes.
نتبعو المراحل التالية. اون اليم لا بالونس الكترونيك. اول حاجة نشعلو البالونس الكترونيك. اون remet لا بالونس ا زيرو، نديرو في الزيرو. اون بلاس لو كور سوليد سيغ لا بالونس الكترونيك، نحطو الجسم الصلب فوق بحال هكا. اون لي لانديكاسيون دو لا بالونس، وكنقراو شحال الكتلة ديالها، ماشي شي حاجة اللي صعيبة. في لا بالونس الكترونيك وهذا كما كتشوفو عندنا فيه اون و اوف. ديال اون كتشعل و اوف كتطفي، وعندنا هاد البوطون هادي طاغ، هادي كترجع الصفر، او راك شعلها كترجع للصفر. بحال مثلا هنايا حطينا هاد الكور سوليد، عطانا لا ماس ديالو 280 غرام. الا وركنا على هاد البوطون طاغ هنايا تولي صفر، تولي 0 غرام، واخا محطوط هذا تولي 0. ثالث حاجة في هاد الدرس هي ميزيغ دو لا ماس ديال ليكيد. شفنا الميزيغ ديال لا ماس ديال السوليد، دابا ديال ليكيد. في الميزيغ ديال لا ماس ديال السوليد في اليد ديال بالونس الكترونيك، كنا كنحطو السوليد. مثلا حطينا السوليد في بالونس الكترونيك تعطينا 280 غرام صافي، يعني هذاك هو الكتلة ديال هاد السوليد هذا. كنكتبو ام كتساوي 280 غرام لا ماس ديال السوليد اللي درنا. حطينا عاوتاني سوليد اخر عطاتنا 850 غرام. الكتلة ديال هاد الجسم الصلب هي 850 غرام. بالنسبة للميزور ديال لا ماس ديال ليكيد كاين واحد المشكل. جينا هنا حطينا هاد الكاس فيه هاد الماء، بيشر فيه هاد الليكيد، عطاتنا هنا في البالونس الكترونيك 246 غرام. هاد 246 غرام ماشي هي لا ماس ديال الليكيد، حيت عندنا الكاس وعاد الماء. كاين لا ماس ديال الكاس ولا ماس ديال الماء، يعني حنايا بغينا غير لا ماس ديال الليكيد. باش نعرفو لا ماس ديال الليكيد كاين جوج طرق. الميثود الاولى هي هادي. On dispose d'un bichir d'eau liquide et balance électronique pour mesurer la masse d'eau liquide avec la balance électronique effectuée successivement ces différentes actions. Allume la balance, on appuie sur le bouton on, place le bichir sur la balance, note son masse, verse le liquide dans le bichir, note la nouvelle masse, bichir زائد O. Déduire la masse d'eau par soustraction de la masse du bichir à la masse totale. أول حاجة خصك، المهم في الطريقة الأولى، أول حاجة خصك تشعل البالونس. كيفما قلنا ضروري تشعل البالونس، غتحط البيشير في البالونس الكترونيك، تحطو خاوي. صبر الوزن ديال البيشير خاوي بعدا بوحدو هو الأول. مثلا لا ماس ديال البيشير هي 70 غرام، عطاتك عطاتك في البالونس الكترونيك 70 غرام. كتجي كتنوطي لا ماس ديال البيشير هي الأولى، كتكتب ام ديال البيشير est égal 70 غرام. عندنا لا ماس ديال البيشير 70 غرام. ثاني حاجة كتفيرسي الليكيد في البيشير. هنا عندنا 70 غرام، دابا كتخوي فيه داك الليكيد اللي باغي تعرف الكتلة ديالو، كتخوي فيه البيشير، كتنوطي شحال
شحال عطاتك؟ مثلا عطاتنا 246. ملي خوينا هداك الماء في وسط الكاس اللي فوق الميزان عطاتنا 246. غنوطيو هنايا، غتكتب لا ماس، غتنوطي عاوتاني واحد لا ماس جديدة، هي هادي لا ماس ديال البيشير زائد الماء، 246 غرام. كنا في الأول درنا لا ماس ديال البيشير بوحدو وزدنا الماء، دابا عندنا لا ماس ديال البيشير والماء. هنايا عندنا لا ماس ديال البيشير فيد خاوي غير ديال البيشير، وهنا عندنا لا ماس ديال البيشير وديال لو. آخر خطوة كنديرو هي هادي، لا ماس ديال لو كتساوي لا ماس ديال البيشير زائد لو ناقص لا ماس ديال البيشير. إلا بغينا لا ماس ديال الكتلة ديال الماء بوحدها كناخدو الكتلة ديال الكاس وسطو الماء وكنقصو منها الكتلة ديال الكاس باش كتعطينا الكتلة ديال الماء بوحدها. يعني غنديرو 246 غرام ناقص 70 غرام، كتساوي 176 غرام. 176 غرام هي لا ماس ديال لو. وكاين الطريقة الثانية هي هادي ساهلة حتى هي بحال الأولى. Placez le récipient vide sur la balance, appuyez sur le bouton TAR, appuyez sur le bouton TAR, la balance indique 0 g. La masse du récipient vide est plus prise en compte. Versez le liquide dans le récipient, la masse du liquide est affichée directement. Notez la masse du liquide. هنايا كنستعملو هاديك لا بوطون طار كما قلت لكم من قبل. الا حطينا الكاس فوق البالونس وحطينا 70 غرام ووركنا على بوطون طار غتحيد 70 غتولي 0 غرام، واخا محطوط الكاس الكتلة ديالو متبقاش يولي 0 غرام. من بعد كتفيرسي لو ليكيد و لا ماس اللي كيعطيك في الميزان هداك هو لا ماس ديال لو. طريقة ساهلة هادي. مثلا حطينا كاس هنايا، هذا مثلا هو الكاس عطاتنا 70 غرام. كنمشيو لابوطون طار كنوركو عليها كتحيد هاد 70 غرام، كتولي مكتوبة 0 غرام، واخا الكاس محطوط كتولي مكتوبة 0 غرام. ومنين كنفيرسيو الليكيد في الكاس الى خوينا الماء هنايا تعطينا الكتلة ديال الماء اللي هي 176 غرام. هذه هي الطريقة الثانية، كنستعملو لابوطون طار. واحد المثال على ميزيغ دو لا ماس تاع الليكيد. هذا عندنا هو لا بالونس الكترونيك. هذه عندنا هي بلاطو اللي كنحطو فيها السوليد ولا الليكيد اللي كنبغيو نقيسوه. هذه هي ليكرون اللي كتعطينا لا فالور ديال لا ماس شحال كتساوي.
اول حاجه كنشعلو لا بالانس الكترونيك، نغرقو على اون. حنا على اون حطنا 0 غرام حيت محطوطه فوق بلاطو تا حاجه. نجيبو هاد البيشير نحطو فوق بلاطو، عطاتنا في بالونس 49.1 غرام، يعني لا ماس ديال هاد البيشير 49.1 غرام. إلا استعملنا الطريقة الثانية اللي درنا، غنوركو على طار، نروحو لطار غتولي هنا 0. كليكينا على طار ولا 0. دابا نفيرسيو ليكيد. هذا هو، عندنا هنا لو، نفيرسيوه فهاد البيشير وتعطينا لا فالور ديال لا ماس ديال لو وحدو هو 31.6 غرام. هادشي اللي كاين في الدرس، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.